مرحبا بكم ترسلوا هوني ارسال بارتيسيبيس نمبر 10. واليوم عنا العادة لي زوبجيكتيف نتاعنا على اليمين والبارتيسيبيس على اليسار الجرسيس نتاعنا والسنتاجس نتاع لي فونكسيون اللي باش نستعملوهم. نشوفوا مع بعضنا في ساعة لي زوبجيكتيف باش نشوفوا الفونكسيون فيلو كاب مرة أخرى، باش نشوفوا النوسيون نتاع ريفيرونس ابسولو و ريفيرونس ريلاتيف، باش نشوفوا كيفاش نستعملوا الدولار باش نردوا une ريفيرونس ابسولو، وباش نشوفوا كيفاش نعملوا فورمول في سيلول ونعديوها لدوتر سيلول ونبدلوا كان لي زارغومون اللي حاجتنا بها من غير ما نقعدوا نعاودوا نرتبوا في الفورمول الكل. الفيلو كاب فيها 4 زارغومون. الارغومون الاول هو لا فالور ريشيرشي، الارغومون الثاني التابلو اللي نشوفوا فيه على الفالور، الارغومون الثالث لانديس دو كولون، والارغومون الرابع التيب دو فاليداسيون كان تفكروا سوا 0 سوا 1، 0 pour false ou 1 pour true. recherche فيه بالفرنسي وباش نشوفوها بالديتاي اليوم. تعداو للإكزامبل نتاعنا، والإكزامبل نتاعنا فيه 2 تابلو، التابلو الأول هوني والتابلو الثاني. نبدأ بالتابلو الثاني، فيه دي برودوي وعندهم دي زيدونتيفيون دو 1 jusqu'à 6، فيه الكونتيتي نتاع ستوك تاع لي برودوي، فيه البري وفيه الدات دانفونتير. والوبجيكتيف نتاعي اني نستعمل ليدونتيفيون هذا هوني، وكي نحط ليدونتيفيون نحب ارسال يجيب لي اسم البرودوي والكونتيتي نتاع ستوك والبري، وهذايا باستعمال فيلو كاب في السيلول هذه. باش نستعمل فيلو كاب هوني وباش نعديها اوتوماتيكمون لي دو زوتر سيلول، ومش نبدل كان ان ارغومون فيهم واللي هو الارغومون الثالث نتاع فيلو كاب لانديس دو كولون، باش يجيب لي هوني ستوك وهوني البري. دونك نبداو مع بعضنا نحي لي زانديكاسيون هذوما ونشوفوا كيفاش باش نخدموها الفيلو كاب هذه. اول حاجه قبل ما نبدا نحب نوريكم النوسيون تاع ريفيرونس ابسولو و ريفيرونس ريلاتيف بطريقه سهله باش تبداو معناتها كي نستعملوا الدولار من بعد ونفيكسيو وتفهموا علاش حطينا الدولار قدام ليني ولا قدام كولون. دونك هوني انا مش نعمل ايغال في السيلول هذه، مش نعمل ايغالا دي 7. دونك باش نحط السيلول هذه ايغالا دي 7. دونك هوني عطاني 0 على خاطر السيلول هذه فارغه، وهوني باش نعدي سيلول هذه باش نستعمل بتي كروا هذايا الفيل هاند اللي تسمى، وباش نهبطوا للسيلول اللي من بعد. دونك هوني باش ننزل على اف 2 السيلول اللي كتبنا فيها الايغال، دونك فيها ريفيرونس دي 7، كي هبطها للسيلول اللي من تحتها وننزل على اف 2 ولات دي 8. الليني نتاعي تحركت ولات دي 8، ولات ايغالا دي 8 اللي هي السيلول هذه اللي فوقها تراوها بالازرق. وكي نتعدى للسيلول اللي تحتها وننزل على اف 2 ولات دي 9، على خاطر كي عديتها للسيلول اللي تحتها الليني تتحرك، على خاطرها سي اون ريفيرونس ريلاتيف للبوزيسيون تاع الفورمول نتاعي ونتاع السيلول اللي موجوده فيها الفورمول. دونك كي انا مش نعاود نفسخ باش نفسخهم، ننزل اونطري ونفسخ، وهوني باش نحط دي 7 باش نجي هوني باش ننزل على اف 4 باش يعطيني الدولار قدام الكولون وقدام الليني. هذا بور فيكسي الكولون والليني. باش نعاود ننزل على اف 4 بور فيكسي كان الليني، باش ننزل على لونطري، وتوا باش نعاود ننزل على الفيل هاندل هذا ونهبط، وباش نشوفوا اللي السيلول الثانيه ولات ايغالا دي 7. معناتها الليني ما تحركتش كيما قبيله، ما ولاتش دي 8. نمشي للسيلول الثالثه ونشوف كيف قاعده دي 7. دونك الفونكسيون تاع الدولار انه يرد الريفيرونس نتاع السيلول ابسولو، معناتها فيكس ما تتحركش اون تيرم دو ليني. هوني كان حطيته قدام الكولون كوبيت على اليمين كيف الكولون تقعد ما تتحركش. دونك وريتكم النوسيون هذه دون فاسون سامبل على خاطر نستعملوها في وسط الفيلو كاب نتاعنا. دونك خليني نعمل
نفسخ لي دوني هذوما ونبداو في الفيلو كراب. دونك اول حاجه باش نكتب ليدونتيفيون نتاعي، عندي لي زيدونتيفيون دو 1 جوسكا 6. دونك هوني باش نكتب 1 ونعمل اونطري، وفي السيلول هذه باش نبدا ندخل الفيلو كراب. دونك قلنا باش ندخلوا الفيلو كراب ديريكتومون في لي 3 سيلول. دونك باش نسيليكسيوني لي 3 سيلول وباش ننزل على ايكال وباش نبدا ندخل الفيلو كراب نتاعي. دونك اكسل هوني يقول لي راهي عندي الفيلو كراب، ننزل على التاب، اكسل يحل لي البارونتيز يقول لي اعطيني لي زارغومون. دونك قلنا اللوك اب فاليو اللي هي ليدونتيفيون تاعنا في الدي 7. دونك هوني اختار دي 7، وفي كو باش نعديها للي سيلول اللي تحتهم نحب نخلي الليني 7 فيكسي، ما نحبهاش تتحرك كيما قبيله تمشي لل8 وال9. دونك باش نعمل F4 فيكسا الكولون والليني، ما حاجتيش بالكولون هوني على خاطر منيش باش نكوبي على اليمين، باش نفيكسي الليني وباش ننزل على الفيرجول ونتعدل الارغيومون تاعي الثاني. الارغيومون الثاني هو التابلو اللي مش لوش فيه على ليدونتيفيون تاعي. دونك ليدونتيفيون موجود في الكولون الاولى على اليسار، دونك هذيك اول وحده نسيليكسيونيها، ومن بعد نسيليكسيوني التابلو كامل وننزل على الافكات باش نفيكسي التابلو الكل. دونك هوني اون لو شوا معناتها نفيكسي الكولون والليني ولا ليني كها، وهوني نجم نفيكسي كان الليني على خاطر انا كي مش نكوبي اللوطه التابلو هذا ما نحبوش يتحرك اللوطه، نحبو يقعد هوني. دونك يجي فيكسي لا ليني، وهوني الارغيومون الثالث نتاعي بعد ما نزلنا على الفيرجول باش نختار لانديس دو كولون. دونك قلنا هذه البرودوي وتحتها ستوك وتحتها البري. دونك البرودوي موجود فين الكولون، شنو هو النمرو لانديس نتاع الكولون اللي موجوده فيه البرودوي. دونك عندنا الكولون الاولى نتاع التابلو هذه ال1 وهذه 2 3 4 5. دونك البرودوي موجود في 2. دونك ننزل على 2 نعمل فيرجول نتاعي، وهوني قلنا الريشيرش نتاعي نحبها ان اكزاكت ماتش، معناتها نحب تلقى لي ليدونتيفيون نتاعي 1 كان لقيتو 1 تعطيني الفالور ريشيرشي، سينو ما تعطيني حتى شيء. دونك هذاك علاش مش نحطو فولس والا نحطو زيرو. قلنا نجم نحطو زيرو ونسكر بارونتيز ونعمل ما نعملش اونطري، نعمل كنترول بلس اونطري باش الفيلو كاب نتاعي والفورمول تتعدى لي اوتوماتيكمون لل 3 سيلول. دونك كنترول بلس اونطري رينيه توا جاب لنا اللابتوب في لي 3 سيلول. دونك البرودوي صحيحه ال1 ايدونتيفيون لابتوب، خليني ناخذ الانديكاتور. دونك اللابتوب هوني ستوك نحبو يجيب لي 33 ستوك، اما هو جاب لي لابتوب هوني نحبو يجيب لي $30,000 برايس، اما هو جاب لي لابتوب. دونك وقلنا في لي زوبجيكتيف نتاعنا باش نعديو فورمول ل 3 سيلول وباش نبدلو كان الارغيومون اللي حشتنا بيه باش يصلح لنا الفورمول نتاعنا. دونك الارغيومون هوني ظاهر قلنا هذا الان الكولون الاولى الثانيه الثالثه الرابعه والخامسه، وهوني في الفورمول نتاعنا حطينا 2 انديس دو كولون و2. دونك شنو باش نعمل باش نبدل ال2 في الكولون في السيلول الثالثه باش نردو 3، وفي السيلول تاع البرايس باش نبدلو ردو 4 باش يجيب لي البري ويجيب لي الستوك نتاعي. دونك نحي انديكاتور ونجي لهوني وننزل F2 ونجي للانديس دو كولون ونردو 3 باش يجيب لي ستوك ونعمل كنترول بلس اونطري. دونك جيب لي 33 وطلع لي لا بتيت ايكون هذه اكسل يعاوني كي نبدا نخدم بلي فورمول ويقول لي راهو الفورمول نتاعك ماهيش هي بيدها كيما الفورمول اللي فوق واللي لوطه. دونك نقول له في بالي ميسالش ما فما حتى مشكل على خاطر انا بدلتها مانيوالمون، على خاطر اكسل يقول لك انت مش تخدم كولون وفيهم دي فورمول ماذا بيهم يكونوا الكل هوموجين، على خاطر البريزوم اللي انت الكولون الكل في التابلو تحبهم يستعملوا لي ميم فورمول. هوني انا مش نقول له ايغنور ايرور، ما يهمنيش فيها ليرور على خاطر هوني انا استعملت لانديس دو كولون اللي حبيت عليه وبدلته مانيوالمون. دونك في بالي اللي هو الفورمول هوني ماشي بيدها اللي هوني. تعديو للبرايس وقلنا البرايس موجود في الكولون الرابعه. دونك باش ننزل على F2 وباش نحي ال2 ومش نبدلها بالكات وننزل على كنترول بلس اونطري، وهوني جاب لي $30,000 نتاعي.
دونك نحب نرد الفورما هو فيديو متاع هذا. دونك باش نجي البانسو هذه ونردها 30,000 دولار ونردها سونطري باش هكاك التابلو متاعي يبدا مزيان. دونك شفنا قبل ما نتعداو نعملو دورة على لي زوبجيكتيف مرة أخرى باش نبدل دو هوني باش نبدل ونشوفو اسكو الفورمول نتاعنا تمشي ولا. دونك باش نحط دو وننزل كونترول اونطري ونشوفو دو جاب لي سمارت فون، جاب لي 411 وجاب لي 75. نحط 3 جاب لي التلفزيون، جاب لي 15 وجاب لي 12000 اللي هوني. نحطو الكاد كيف كيف جاب لي راديو، جاب لي كونتيتي ريلاتيف للراديو والبري نتاعو. دونك جو بريزوم لي الفونكسيون تاعي الفيلو كاب خدمتها صحيحة وبدلت لي زاندكس نتاعي وحدهم. نعاودو نعملو دورة على لي زوبجيكتيف. شفنا الفيلو كاب 4 arguments séparés par des virgules. lookup value identifiant. table array التابلو اللي لوجو فيه شفناه هذا. وديما lookup value هي لازمك تلقاها في الكولون اللي على اليسار. دونك في الكولون اللي على اليسار على في التابلو اللي هو الفيلوكاب تيبل. دونك ديما ردوا بالنا كان فما كولون اخرى وسيليكسيونيت وليدونتيفيون هوني ما تمشيش راه. دونك ديما الكولون اللي على اليسار هي الاولى اللي تسيليكسيونيها. الانديس دو كولون رينيه ال1 2 3 4 و5. استعملنا كان هذم اليوم استعملنا 2 و 3 و 4. كان حطينا 1 راهو مش يجيب لي ليدونتيفيون هو بيدو راهو جاب لي 4 هوني خاطر هوني عندي 4. كان حطينا 5 ما عنديش الدات هوني دونك كان حطينا 5 راهو جاب لي الدات اللي هوني. شفنا ابسولو ريلاتيف شو معناتها ريفيرونس ابسولو ريفيرونس ريلاتيف. الدولار كيفاش تستعملو باش تفيكسي سوا كولون سوا ليني وكيفاش تنافيغ ما بين ابسولو ريلاتيف. استعملنا الاف 4 دونك ما تنساوش اف 4 خير من اللي تكتب مانيوالمون. وشوفنا كيفاش عدينا الفورمول للسيلول اللي تحت الفورمول. دونك استعملنا الكونترول بلس سونطري وبدلنا لي زارغومون اللي حشتنا بهم كهو اللي هو في الكا هذا انديس دو كولون. الفيشي هذا تلقاوه في الديسكريبسيون. تلقاو فيشي فيه دو فوي اكسل براكتس كيس نمبر 10 فوي فيها ليكزارسيس من غير كوريكسيون وفيه هوني باش تلقاو تاسكس وكلكو هينتس معناتها دي انديكاسيون شنو تستعمل وتحاولوا تعاودوه وحدكم. وتلقاو اللين تلقاو في الفوي الثانيه تلقاو لو ميم فيشي هذايا. دونك لا ميم فوي هذه تلقاوها وتلقاو اللين تاع الفيديو هذه بوغ لا سوليسيون. هكاكا نجموا تخدموا وحدكم وتاخذوا الفيديو والفوي الثانيه كوم ريبير باش تصلحوا. دونك اقعدوا معنا على ديكسيلو وان شاء الله البراكتس كيس هذه عاونتكم في خدمتكم وفي حياتكم وميرسي.